السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما تفكر تتقدم بنقض لحكم صادر لابد تعرف من أين تنطلق في النقض. يعني النقض محصور بمادة نظامية مهم أنك تتعرف عليها اللي هي المادة 193 من نظام المرافعات الشرعية. بعبارة أبسط حتى يستفيد الجميع، الآن لما بتقدم نقض النظام يحصرك بآلية، يقولك لابد إذا بتقدم النقض أن يكون النقض وفقا للمادة 193. البعض يجيب حيثيات مهمة ويجيب اعتراضات ويجيب بعض التفاصيل اللي صارت في القضية، لكن إذا جينا نطبقها على النظام لا نجدها منطبقة على النظام. يعني قبل ما تكتب نقض اقرأ المادة 193. طيب وش أهم الفقرات في المادة 193؟ أهم الفقرات في المادة 193 الفقرة الأولى مخالفة أحكام الشريعة وما يصدره ولي الأمر من أنظمة أو تعليمات. هذه الفقرة الأولى من أهم الأمور التي ممكن أن تطعن فيها في الحكم وتطلب نقض الأحكام. الفقرة الرابعة الخطأ في تكييف الواقعة أو وصفها وصفا غير سليم. هذه كذلك الفقرة من أفضل الفقرات التي ممكن أن تنقض فيها الحكم، وغالب لوائح النقض لا تكاد تخرج من الفقرة الأولى والفقرة الرابعة. إذا مختصر الحديث، تبغى تتقدم بنقض لابد أن تتحقق أن حيثيات النقض المقدمة تتوافق مع هذه الفقرات. إذا ما كانت متوافقة مع هذه الفقرات ففي الغالب أنه سيرد هذا النقض ولن ينظر فيه لأنه لا يتوافق مع النظام. يعني مثلا على سبيل المثال الدائرة حكمت بشهادة شخص شريك وله مصلحة، وقد نص أهل العلم على أن شهادة الشريك والذي له مصلحة لا تقبل شهادته. ممكن أنك تذكر أن هذا مخالف لأحكام الشريعة ونص أهل العلم على كذا وكذا وكذا وكذا، وبناء عليه أطلب نقض الحكم. طبعا فهم الأمور القطعية وهل هي تنطبق على المادة ولا ما تنطبق مسألة اجتهادية وقد يقع فيها الخلاف. يعني أنا ممكن أشوف أن هذا سبب لأسباب النقض، والبعض الآخر يقول لا ليس هذا أمرا قطعيا. فإذا وجدت أن الدائرة وقعت في أمر قطعي الدلالة وخالفت هذا الأمر القطعي فبناء عليه تستطيع أن تطلب النقض ويكون موقفك جدا قوي. ومثال آخر مثلا مخالفة بعض الأنظمة المصدرة من ولي الأمر. يعني مثلا نص نظام المرافعات الشرعية على تبليغ المدعى عليه، صدر حكم بدون ما يتبلغ المدعى عليه، إذن هذا فيه مخالفة للنظام، إذن ترتب عليه طلب نقض الحكم وقد ينقض الحكم بناء على هذه المخالفة النظامية. ثم نجي للفقرة الرابعة الخطأ في تكييف الواقع. كذلك الخطأ في تكييف الواقع من أفضل أسباب الطعن ونقض الأحكام. طبعا الخطأ في تكييف الواقع مفهوم ضيق جدا، ولا بد أن نحقق الخطأ بطريقة واضحة حتى نستفيد من تلك اللائحة أو من طلب النقض. يعني مثلا على سبيل المثال عندنا قضية جاءت الدائرة وكيفت تكييف خاطئ. طبعا في بعض المسائل الفقهية أو في بعض الوقائع تحتمل عدة تكييفات، قد ينظر في هذا وقد لا ينظر فيه. لكن إذا كيف التكييف خاطئ، يعني مثلا عندنا واقعة إجارة كيفتها الدائرة خطأ، قالت أن هذا بيع، فهذا خطأ في تكييف الواقع، أنا كيفتها بيع والموضوع موضوع إجارة، فبناء عليه بإمكانك أن تتقدم وتطلب نقض الحكم. أو من الأمثلة على تكييف الواقع مثلا أنك الآن تقدمت بدعوى تطلب فيها الحراسة القضائية، فصدر حكم الدائرة بناء على تكييف خاطئ وفهم خاطئ للواقع تماما، بناء عليه تستطيع أنك تتقدم وتبين وجه الخطأ وتذكر أن الدائرة كيفت الواقع بكذا وكذا وكذا، والصحيح أنه كذا وكذا وكذا، والدليل عليه كذا وكذا وكذا، دون الدخول في تفاصيل ليست في محل الفقرة التي يطعن فيها ويطلب فيها النقض. بناء عليه لو كيفتها التكييف الصحيح ووجهت الخطأ وبينت محل الخطأ احتمال كبير أن ينقض الحكم من قبل المحكمة العليا. طبعا ننبه على مسألة أخيرة، من المختص بنقض الحكم هي المحكمة العليا. الالتماس يقدم ويصل إلى محكمة الاستئناف، الحكم الابتدائي، الحكم النهائي، هذه كلها أحكام دائرة بين الدرجة الأولى والدرجة الأخرى اللي هي درجة الاستئناف. أما النظر في طلبات النقض هذا يكون من قبل المحكمة العليا، وإما تصدر قرار بالموافقة على الحكم أو نقض الحكم. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.